ولاد حومتي قبل اللي عيطوا لي كما نقولوا نحن نمشي نكور بحذاهم ما خلونيش. حطيت في قلبي قلت خلينا ندخل نكور، ترى واحد من الاول ما شجعني حتى واحد. من بعد مشيت لامي قلت لها امي حمد دخلت انا، قالت لي عايش ولدي الموضوع هذا ما عادش تعاود. مشيت خدمت، بعت المشوار، بعت المشموم باش ندخل نتران. اما قل لي، ما هو عادة اللي ينجحوا في الاخر يقولوا شكرا لكل انسان حط لي العصا في العجلة من الاول. هذاك هو. يعطيه الصحة اللي حط لنا العصا في العجلة من الاول. هذاك هو. انا حضرت الحياصه المرة الاولى، قلت هذه مش عندي ونتوصل واحد واحد، من بعد حطيت في قلبي والحمد لله يا رب. كنت تبيع في المشوار؟ نبيع علاش؟ في المشوار باش نكمل نترانا، حتى باللي نمشي بابا ولامي ما يعطونيش معناها باش نمشي نترانا. هما ما يعطيوكش خاطر وضعيتهم ما تنجمش ولا هم اصلا ما عندهمش في الكورة؟ يا معناها كما نقولوا نحن وضعية ظروف مادية. مادياتهم على قدها. على قدها. اعطيني النتيجة نتاع ال test نهار اللي عديتها وقالوا لك c'est bon مقبول. مقبولة. نقصت من الفرحة في الدار. وك العينين قلوبه. اخضر بها، بكيت، اقسم بدين الله ما نكذبش عليك، بكيت وقتها اول مرة. والوالدة فرحت وقتها؟ فرحت على الاخر. كيفاش؟ قالت لي معناها ما عطيتكش. عملت؟ كيفاش عملت؟ معناها حطيت في قلبك عجبتني. قالت لي فهذيك خبيت في قلبك وقلت حكيت لحتى الواحد، قالت لي فهذه عجبتني ولد. mi-temps officielle هكا ما نعرفش شنو هبط عليا وقتها، عديت من ماتش خايب، من بعد دخلت ماركيت ثلاثة بونتوات والحمد لله قعدت ماشي في السكة هذاك، ماركيت بالراس، ماركيت بلانتي وشت وعملت بكل الحمد لله يا رب. من المحلاها نلقاو اللاعب الاتحاد المونستيري بحر. قل لي، احكي لي شوية على الاجواء اللي هنا. والله الاجواء ياسر باهيه، اما في الوقت الحالي لازم نكونوا بقد المستوى، لا عرك لا مشاكل لا حتى شيء، وباذن الله لا باس. باهي الاجواء هنا، علاش اخترت المونستير؟ خاطر والله بحرها نظيف، معناها ما ثماش الحكايات الزايدة تاع براكاجات ولا مواضيع، والحمد لله معناها. انت رياضي؟ رياضي اي. و normalement تبدا تختار في البحورات. ايه، اما اكثر حاجة عجبتني فيها ذي بحذا حومتي قرابي لهني و في الحومه معناها. الحومه، في الحومه. ماكش باش تتحرك برشا؟ لا ليه، مش تحرك ياسر. قل لي وين فين équipe تلعب انت؟ قلت لي في الاتحاد المونستيري. الاتحاد المونستيري إيه. مستوى شنو؟ مستوى cadet A. cadet A. cadet A. معناها prochainement ان شاء الله نشوفوك في l'équipe. ان شاء الله. l'équipe nationale. باذن الله يا ربي. الحمد. هو الجوارات من الاول يبداو الطموحات نتاعهم كبيرة من الصغر. كبيرة من الصغر كياك بديت عندي 5 سنين، عمري 5 سنين كو حد الان تو عمري داخل 17 سنة، واني كمل في الغرام نتاعي ومازلت باش نزيد ونقدم اضافي للفريق، وباذن الله يا ربي لاباس الحمد لله. وماك تعرف هو باش نجموا ننجحوا في الرياضة يلزمك برشا خدمة. برشا خدمه، برشا، ما تتعبش حتى بطرف عرق ولا موضوع، ديما تتعب على المريول اللي لابسه، وهذاك هو هذاك هو. الكتاف ما توا شوية ثم كما نقولوا نحن ولد فلتان وفلتان وواحد واحد، او كما نحاولوا نجربوهم شويه، اما ما تسالش بعد تتعدى بفترة صعيبة بعد باش تتحل في وجهك باذن الله لاباس والحمد لله يا رب. اي باش تكون joueur لازم قدامك برشا صعوبات ولازمك تنقزهم الكل. تنقزهم الكل حاسيل، ما تعثرش حتى خطوة حاسيل، باش يقول لك بيك وعليك ولا حاجة ابعد عليه معناها. وعندك قليب هكا يستحمل معناها؟ عندي قليب من شنو اخر دقيقه، دقيقة 90 كما نقولوا نحن. لازم القليب والساقين زوز. هم والمخ. والمخ اللي هو ال base. هذاك هو. ذاك هو ذاك هو. علاش اخترت انت تكون لاعب كرة قدم؟ والله خاطر ولاد حومتي قبل اللي عيطوا لي كما نقولوا نحن نمشي نكور بحذاهم ما خلونيش. حطيت في قلبي قلت خلينا ندخل نكور، ترى واحد من الاول ما شجعني حتى واحد. من بعد مشيت لامي قلت لها امي حمد دخلت انا، قالت لي عايش ولدي الموضوع هذا ما عادش تعاود. مشيت خدمت، بعت المشوار، بعت المشموم باش ندخل نترانا، وبعد بديت بشوي بشوية لان بويا عرف لان نترانا واحد وبعد جاي يتفرج عليا وعجبته، وبعد الحمد لله يا ربي قعدت ماشي كاك. يا خويا محليك وان شاء الله ربي يعطيك. اما قل لي، ما هو عادة اللي ينجحوا في الاخر يقولوا شكرا لكل انسان حط لي العصا في العجلة من الاول. هذاك هو. يعطيه الصحة اللي حط لنا العصا في العجلة من الاول. هذاك هو. انا حضرت الحياصه المرة الاولى، قلت هذه مش عندي ونتوصل واحد واحد، بعد حطيت في قلبي والحمد لله يا رب. الحمد لله. الحمد لله. وكنت تتبع في المشوار؟ علاش؟ نبيع في المشوار باش نكمل نترانا، حتى باللي نمشي بابا ولامي ما يعطونيش معناها باش نمشي نترانا. هما ما يعطيوكش خاطر وضعيتهم ما تنجمش ولا هم اصلا ما عندهمش في الكورة؟ يا معناها كما نقولوا نحن وضعية ظروف مادية. مادياتهم على قدها. على قدها. تقول انت قلت انا نحط في قلبي واللي ما لا. قلبي اللي ما لا، هذاك هو. اي نهار اللي عديت ال test الاولاني؟ عديت ال test الاولاني دخلت من الاول صحيح خايف شوية واحد، بعد الثقة في روحي. يدق. هذاك هو. دخلت من بعد بشوي بشويه، بعد ربي وفقني الحمد لله يا ربي. كو عطيت الثقة في روحي وعطيت اللازم في اللازم. وحطيت الليل في القلب الكل. هذاك هو اللي قلت خدمت عليه، هذاك واحد باش دخلت ال terrain، واحد تعبي مشاش خساره، الحمد لله يا ربي، ذيك اهم حاجه. الحمد لله. والفرنك الحلال صعيب لمينو. لا ليه ياخذ بايش الحلال قبل الحاجة الساعه. هو صعيب اما بنين. هذاك هو. لذة الحلال وحدها. وحدها برجولية، ما حرام عندهم من يوصل، راه باللي يكون يوصل لك الحبس حاشاك وحكايتك هما الفارق عنده وين يوصل. رضا والديه قبل الحاجة ومن بعد يجي الفلوس واخره واخره. اعطيني النتيجة نتاع ال test نهار اللي عديتها وقالوا لك c'est bon مقبول. مقبول، انا قصت بالفرحه في الدار. وك العينين قلوبه. اخضر بها بكيت، اقسم بدين الله ما نكذبش عليك، بكيت وقتها اول مرة. والوالدة فرحت وقتها؟ فرحت على الاخر. كيفاش؟ قالت لي معناها ما عطيتكش. كيفاش عملت؟ كيفاش عملت؟ معناها حطيت في قلبك عجبتني. قالت لي فهذيك خبيت في قلبك وقلت حكيت لحتى الواحد. قالت لي فهذه عجبتني ولد من كيف بدا غرامي. حسيتك كتافها سخنوا كيما نقولوا احنا ولا عندها شكون؟ هذاك هو. باهي تو نجيو للوالده، هكا apparemment وشمه في القلب في الصدر على اليمين وعلى اليسار زوز، ربي يفضلها. عاش. بي ولا اول نهار اسمها زاده. شو اسمها؟ صالح. صالحه، ربي يطول في عمرها صالحه. رحمة. اول نهار لعبت في mi-temps officiel معناها. mi-temps officiel هكا ما نعرفش شنو هبط عليا وقتها، عديت ماتش خايب ومن بعد دخلت ماركيت ثلاثة بونتوات والحمد لله قعدت ماشي في السكة هذاك. دخلنا في التهديف. دخلنا في التهديف، دخلنا ماركيت بالراس، ماركيت بلانتي وشت وعملت بكل الحمد لله يا رب. المسؤولين نتاعكم تاع l'équipe فرحانين بالاداء نتاعك؟ فرحانين باذن الله يا رب، فرحانين. اي ومن بقى عندك قلت لي تترينا توا تلعب؟ عمري 5 سنين ترينا، عمري 17 سنة واني موصل هكا. تبارك الله. ولا يعني وقتاش c'est bon وليت تابع الاتحاد المنستيري؟ توا عندي presque توا عامين من وليت باش كملت بالصاله، دخلت ترانيت، بديت نحصل معناها وضعيتي بشوية بشوية لين وليت الحمد لله يا رب. الحمد لله. طيب في العامين هذوما سجلت اهداف قلت لي. سجلت. اما بكل بعد كل هدف فما مسؤولية اكبر. ثم اكثر، كما نقولوا نحن الماتش الاول راهو باش حتى باش تمركي ولا حاجة راك تزيد تدز بالبونت وهذاك، تزيد تخدم عليه بالتعب نتاعك حتى نير هذاك هو. هذاك هو، jamais en arrière. كلمة الملاعبيه jamais en arrière. هذاك هو، دقيقة 90 حاسيل وهي العرق ديما يجي. وخاصة المنافسة بينك وبين زملائك، هما يعني تتنافسوا لنفس ال titre معناها، اما كل واحد يحب يبين شنو عنده. هو شنو عنده في ساقيه، شنو عنده في مخه، شنو يحب، وين يحب يوصل. وقتاش تتغشش؟ وقتها نحس روحي ما عدتش، لا ليه، وقتها ما عطيتش في اللازم باش ذاك وقت نتغش على روحي وما عطيتش مردود به. وكيفاش تصلح؟ نصلح نرجع مردود اكثر، نخدم عليه ك physiquement كل شيء نطلع به. bon الوالدة توا احساسها وانت ولدها c'est bon ولا في الاتحاد المنستيري؟ اه احساسها على الاخر، متهنيه بيا على الاخر في وقت الحال. انت 17 سنة قلت لي؟ 17 سنه. bon صغير اما تبارك الله معناها المخ كبير وحاطط في قلبك وما شاء الله. الحمد لله يا ربي. عطيت message مزيان للشباب اللي في عمرك اللي يقول البلاد ما تعيش وما فيهاش وهذا وضع. بالمخ وبشويه التزامات، تذكر الحياه، راهو تونس راهو تخدم على روحك من صغرك تلقى، راه مش تقعد شاد دار وهكا وهكا راه ما يجيك حد شيء للدار، تقعد تخدم عليها هذيك. والشباب اللي يقول لي انا ما لقيت ما يشجعني حد يعني على طموحاتي، على اهدافي، شنو نحب نعمل. والله يخدم على روحه، والله اقسم بالله يخدم على روحه ويلقى، يعطي لازم في اللازم زاد، حتى كل يكون زاد يقول اني ما عطيتش مردود، يعطي ثقة في روحه عطيت مردود. من خلال تجربتك هذوما العامين شنو استنتجت، شنو الرسالة اللي خرجت بها، علما انت مازلت في الاول معنا؟ ايه مازلت في الاول، اما مازلت عندي احساس لاني باش نكمل، عندي بنزيد في روح، هذاك هو. يجي نهار نعملوا معاك interview وانت في l'équipe nationale ان شاء الله. باذن الله يا رب. ولا في équipe البرا. هذاك هو. طموحاتك كبيره. طموحاتك كبيرة على الاخر، عندك في راسك يا توصل ما توصلش، هذاك هو. وانت باش توصل ان شاء الله. توصل باذن الله يا رب. باذن الله. ما دام والدي راضيين عليا ولا الحمد لله. اتحاد المنستيري équipe باهيه مزيانه وخرجت رجال زاد، خرجت رجال زاد. هذا ما فيش شك. ما فيش شك، هذا خرجت. فرحان اللي انت فرحان لاني جاي الاتحاد المنستيري يا خاطر شو قول لي انت منين؟ الاتحاد المنستيري معناها الازرق والابيض وكا شعار الرباط زاد في القمه دي. شنو توعد امك مثلا، شنو تقول لها؟ نوعد امي باش نفرحها وباش نقدر باش نعاون عليه، نقدر عليه باذن الله يا رب.